هسه والله هذول وين القاهم؟ والله خلينا نسال هذا بالمحل. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يسلمك. شلونك؟ اقول لك بيت ابو مالك وين؟ قال بهذا الشارع. وين؟ بيت ابو مالك. بيت ابو مالك تطلع منا. ايه. هاي من الشارع تطلع بقبر. قبر. زين. اول فرع منا. اروح يعني. غيره. اول فرع منا. ثاني. ثاني فرع. ثاني، الثالث، الرابع، الخامس. خامس فرع. اي راح تجي منا. اطلعك على الشارع. على الفكه منا. ترجع منا. ارجع من نفس الشارع. ايه. نوب ترجع تكمل نفس الطريق. ايه. نوب ترجع. هذا الشارع منا. ايه طبلك. تطلع بيه قبر. رايح. دقيقة. ها. تطلع بيه قبر. قبر. تاخذ لك فرع. تفتح بنفس الفلكة تجي منا. ها. وينك؟ ها. بعد اقعد. والله رحمة والدك هو بس مسلسل. لا والله اقعد ما عليك. لو ترجع منا. ايه. وين تطلع؟ تطلع قبر. قبر. ايه. تأجر لك ستوتة. لا. ترجع بيها منا. لو تروح للشارع. ها. توصل للشارع العام ترجع لي. ارجع لك. ايه. هسه شو اسوي ارجع لك؟ دقيقة. لو تطلع قبل تاخذ لك نص ساعة. انت سطرتني سطر. دقيقة ترجع هنا. ارجع هنا. ايه. ايه. قل له وين بيت من؟ بيت ابو مالك. بيت ابو مالك. والله ما ادري يا اخوي. ما تندل. اي والله. ام داك وانت مو صوتك.